السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل كيك التريليتشي او المسخسخه. المقادير بسيطه جدا، مقادير الكيك بسيطه جدا وان شاء الله تبقى ناجحه معاكي 100%. انا معايا معلقه كبيره من النشا ومعلقه كبيره من البيكنج باودر واربع بيضات وفانيليا وكوبايه ونص سكر، قصدي دقيق، وكوبايه من السكر، يبقى كوبايه ونص دقيق. هنخلهم الاول. تمام. اهم حاجة المكونات طبعا تتنخل زي ما احنا عارفين. تمام. كوباية ونص دقيق، دقيق كيك او دقيق فاخر اللي موجود عندك يعني. معلقة كبيرة من البيكنج باودر ومعلقة كبيرة من النشا برضو. لازم انخلهم كده، ورشة من الملح. تمام. وقلبهم بقى مع بعض كده، ودي كده المكونات الجافة جاهزة معانا في بولة تانية، وتكون ناشفة جدا ما فيهاش اي ذرة مية. حطيت البياض بتاع البيض، 4 بيضات. خدت البياض وفصلتهم عن بعض، يعني الصفار في مكان تاني. تمام. هعمل بقى ايه بقى؟ ان انا هبدأ ان انا اضرب. اول حاجة هحط فانيليا على الصفار، معلقة صغيرة. بعد كده هخفق البياض البيض لمدة 10 دقايق، مش اقل من كده. طبعا ايه، مع ان انا بحط السكر بالتدريج، حبة حبة، يعني 3 مرات 4 مرات براحتك جدا. يعني المهم ان انا الضرب عموما بتاع البيض ما يقلش عن 10 دقايق، لغاية ما يبقى قوامه مرنج، يعني جامد وما بيفصلش معاكي وما بيقعش من البولة. تمام. الموضوع سهل وبسيط، وان شاء الله الكيكة تعجبك. ويا ريت ما تنسينيش في اللايك والاشتراك في القناة على اليوتيوب، وصفة هدير سعد. تمام. بس هو ما مش بفصل الضرب، طبعا ضرب على يعني درجة عالية، يعني يكون درجة عالية في المضرب عندك وتضربي بيها سرعة عالية، يعني لغاية ما يبقى بالشكل ده زي ما انتم شايفين. تمام. بعد كده هنجيب بقى الصفار بتاعنا ده ونقلبه كويس ونخليه سايل جدا مع الفانيليا اللي احنا حطيناها. وهنزل عليه بقى، هنزل بقى على البياض، وهقلب من تحت لفوق كده بطريقة، يعني ايه، بهدوء. انا بس مسرعة الفيديو، فانتوا شايفين ان انا بعمل بسرعة، بس هو يعني بكل تأني يعني. وبعد كده بنزل بالدقيق اللي انا نخلته ده، معلقة معلقة كده، يعني كل 3 4 معالق، واقلب لغاية ما يروح خالص وما يبقاش موجود، مختفي يعني خالص. بنزل بقى بعد كده برضو ب4 معالق كده ولا حاجة برضو، لغاية ما اخلص الكمية كلها. تمام. برضو انا بقلب بهدوء، بس انا عشان مسرعة الفيديو لازم تقلبي بكل هدوء، يعني عشان الهواء اللي في الكيك ما يهبطش منك. تمام. بس جميل جدا وكريمي جدا القوام بتاعها. معايا بقى ربع كوباية من المية عادي، الفترة يعني مش سخنة او ساقعة، يعني تكون في الوسط كده يعني. بحطها عليهم وبقلب برضو من تحت لفوق كده بالشكل ده، وبكل تأني برضو زي ما قلتلك. تمام. انا بحط المية برضو بالتدريج برضو، اي حاجة تحطيها حطيها بالتدريج عشان خاطر ما يهبطش معاكي. بس انا بكون بقى محضرة بقى القالب بتاعي، صينية مقاس 20 في 30. ودي مناسبة جدا، او لو اكبر شوية هي هتفرق معاكي في ان الكيك هيرتفع شوية لو اصغر من كده. ولو اكبر من كده هتبقى السمك بتاعها اقل شوية برضو. تمام. مش هتفرق كتير، احنا عاوزين طبقة كيك اسفنجي حلو جدا، فعشان كده يعني هي 20 في 30 مناسبة جدا. تمام. ألم بقى كل الجوانب بقى كده، و اكون محضرة بقى القالب او الصينية اللي انا هستخدمها. قلنا مقاس 20 في 30، وتكون مدهونة بالزبدة او متبطنة بورق الزبدة. انا دهنتها بالزبدة كده في جميع الجوانب بتاعتها وفي الارضية كويس قوي. هنزل بقى بالخليط بتاعنا ده بقى كده. بصوا جميل جدا، هو اصلا انسيابي قوي وكريمي جدا. هبدأ بقى افرده بقى على الصينية بتاعتنا كده، بحيث ان يبقى السطح كله متساوي، ميبقاش فيه حتة اعلى من حتة.
تمام، وباخبّطه وباطلّع منه الهوا، وباكون مشغّلة الفرن على درجة حرارة 180 رف أوسط لمدة 45 دقيقة. وباختبره طبعًا بخلة الشيش، عصاية الشيش طاووق، ولمّا بيخرج باخرّمه كده زي ما أنتم شايفين عشان أعرف إن أنا أحط له التسقية بتاعته. دول كوبايتين من اللبن. أنتِ المفروض بتعملي كريمة لباني بس أنا مش عندي، فالبديل بتاعي أنا عملت 2 كوباية من اللبن وفانيليا ومعلقتين سكر ومعلقتين قشطة اللي هي وش اللبن. لو مفيش وش اللبن ممكن نستخدم اللي هي في السوبر ماركت عادي جدا. بضربهم مع بعض كويس قوي بالهاند بلندر أو الخلاط، وبسقي بيه الكيك بتاعي. طبعا القشطة بتاعتي بصوا يعني عادي جدا احنا بنحبها كده. ممكن تزودي في الخلط اكتر من كده فتندمج اكتر مع اللبن. تمام. انا يعني في ناس بتحط حوالي كيلو لبن على الكيك بحيث انها تبقى غرقانة لبن، فانا حطيت كوبايتين وقلت ان انا اشوف لو محتاجت تاني هحط، فحطيت كوباية كمان. بالشكل ده بقى، وكانت كده بالنسبة لي كويسة جدا. لو عاوزة تزودي اللبن انتي معاكي لغاية كيلو لبن، هي بتبقى مسخسخة عشان مسخسخة في اللبن. لو عندك كريمة لباني برضو ممكن تستخدميها ككريمة، تخفقيها يعني وتستخدميها مكان اللي انا عاملاه ده. انا عاملة كوباية كريم شانتيه خام ومعاها سكر، معلقتين سكر وكوباية من المياه المثلجة، تضربيهم كويس جدا وتستخدميها عادي. انا حطيتها في التلاجة بعد كده. ولما خرجت انا عندي مربى حليب فسيحتها كده على حمام مائي كده وحطيت لها معلقتين لبن واستخدمتها مكان الكراميل. لو انتي بقى ما عندكيش مربى حليب، هي بتبقى طعمها تحفة جدا على فكرة. ممكن اعمل الكراميل في البيت اقتصادي جدا. باستخدم بقى في حلة بقى مش طاسة عشان خاطر لازم تكون غويطة، بحط كوباية من السكر بسيبها تتكرمل من الجوانب وكده، وتكون خلاص يعني ايه في بس ايه سكر بسيط جدا. ببدأ ان انا اقلب وبنزل بمعلقتين من الزبدة. تمام. وبعد كده نص كوباية من المية. واقلب لغاية اما الكراميل بتاعي يدوب لان هو بيمسك في بعضه خالص. وبعد ما بيدوب بنزل ب2 كوباية لبن متدوب فيهم 2 معلقة من النشا، وبنزل بقى بيهم على الخليط بتاع الكراميل وبقلب لغاية اما يبدأ يغلي اللبن يعني، فبيبدأ يتقل معاكي. بتسيبيه يبرد بيبقى أتقل شوية وبتستخدميه عادي جدا، بيبقى حلو برضو جدا مفيش أي مشكلة معاكي. بس أنا عندي المربى الحليب فاستخدمتها وأنا بعشقها جدا على فكرة وبحب طعمها قوي. بصوا جمالها بقى ما شاء الله، زي ما بقولك بتبقى مسخسخة في اللبن، فالخليط اللي احنا حطيناه معقول إلى حد ما، مش مسخسخة قوي يعني في نفسها كده وبايشة خالص، يعني حلوة جدا. بصوا زي ما انتوا شايفين كده بيبقى اللبن موجود فيها وهي شارباه كويس، وفي نفس الوقت مش كتير يعني مش اوفر قوي. طبعا كل ما بتتحط في التلاجة وبتبقى ساقعة بتبقى جميلة جدا. يا ريت تجربوها وتقولي رأيكم فيها وبالهنا والشفا. ويا ريت ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة على اليوتيوب وتعملوا شير للفيديو على الفيسبوك ولايكاتكم بقى وتعليقاتكم الحلوة. شكرا جدا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.